عاشت ايدك، الله يسلم لي اياكم. تسلموا لي تسلموا لي. بسم الله. شلون المقص؟ مقص هذا هو. تسلموا. ألف تحية طيبة إليك، مخصوص من محافظة العمارة، فدوى لقلبكم، تسلموا لي يا غوالي. عاشت إيدك، عاشت، يا الله يسلم لي إياكم، ربي يحرسكم ويحفظكم وينطيكم لحد ما يرضيكم. وين دموع الورد؟ طب حيدر حلو؟ راح نبلش ثوب شوشة. يمه يمه اللهم امين يا رب العالمين. يا ام علي اني جيت هلبك قلبي، عاشت ايدك والله، الله يسلمك. يلا ورا ثوب شيماء ان شاء الله ثوبك. ورا الشيء يتوب؟ ليش يمس؟ انا خلصت شيماء. اذا كنت تبغى تكمل الثوب. اي والله من خانقين قلبي ساره. هلا بيك بكل اهلنا وناسنا الغوالي بكربلاء. هيك بالله عليك الله عليك. تعال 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 خلي فوق الكاونتر. بشوف طلعنا كبسينك. وين مكانك معلاوي قلبي؟ ها يمه شكو خير. اي والله يقول هاني باتمان. خانقين قلبي. البس اول مرة. خانقين خانقين. البس البس شيء اجيب اجيب بس طب تسلمين قلبي، الله يسلم لي اياكم حبايبي. بس دقايق هسه بس ارتب القماش وافصله قدامكم. والله اللي قدام. شايف شكل اذا فوق علي هذا وين ما اروح اشوف ليه بس ليش تدوسون علي؟ ما تفيدك الخياطة شكو؟ اسكت انت الا اجيك. والله لساني صاير مكرين. هذا كذا كذا. يلا نروح. لازم هذا الشكل من فوق، خلي هذا سيف الواجب. ماشي والله. يا اخوان لك سيف سكفت. شوفي شوفي شوفي. اللهم صل على محمد. فدوى خالة بدون زحمة ممكن تخيطين ألبسة القنينة الغاز والطباخ. والله ما عندي يعني، كان إذا أفصلكم الشغلات الجوية أم علي كنت يم حار هسه انجدت أروح أنا يم زوجي وحالي راحت خير، راحت للعمرة والحمد لله والشكر. جوعان ماكل باكا. اي والله ولا عبالك ماكل باكا. عاشت ايدك يا عيوني الله يسلمك. يلا لون لون بس بخرج الماء. بنات شوفوا هذا القماش طبقته 4 طبقات، شوفوا هاي 2، هاي 2، وهاي 2، هاي 4 طبقات. راح هسه راح احفر الصدر. بسم الله الرحمن الرحيم. هي قياسها XL large، وش حكي؟ XL large. خلي شبر وهيجي. خلي اجيب اللي وياي الطباشير ماله. ايه الطباشير، اخطط لكم بالطباشير يلا حتى تتعلمون تستفادون اكثر. بنات هاي 4 اصابع هيجي تخطون، و4 اصابع هيجي تخلون تخطون. خوش قلت لكم شبر منا همين الشبر و4 اصابع. خوش حكي؟ يعني هيجي، يعني هو هيجي ايش يصير منه؟ تشوفون بنات؟ أنا يم الغسالة حاليا. شلون تسوينه؟ والله ما أعرف. أقول لك هذا الشهر لا تضغطي على نفسك، على الشهر اللي تجيبيه. الله يعطيك ألف صحة وعافية. سيف البتار منو كان الوتار؟ الله يسلمك بخير، انت شلونك اخبارك؟ كانك واحد اسمه سيف الوتار. حسابك الثاني شنو؟ الله يعطيك الصحة والعافية. والله الفولتاج احترق 100,000 صلحته، خوش حكي؟ والساحب احترقت أول يوم العيد. أنا اليوم لا إله إلا الله. بنات فدوة عندي طفل 5 أشهر ومن تبكي تفحط وما تسكت. لا تخليها تبكي، ليش تخليها تبكي يما؟ لا تخليها تبكي، من تفحط لا تخليها تبكي، مو زين. المفروض تختارون قطعة صادة حتى بين الفصال. على من يدير بالك؟ ما فهمت. يعني لا تتعبين نفسك انت حامل. انت اي خوش. ليش غيرته؟ بسم الله. 24 شنو 24؟ لا والله صلح لي اياه استاذ حيدر اخو محمد المندلاوي، هم من عندنا سواه حيدر والله. ابو 20 ب55. شنو نوعية مالته؟ عندي جنين فدوى اريد تعلميني فصال الرياضي لدشداشه. والله هسه حاليا ما عندي فصال رياضي جوا ايدي، يعني انا دا اشتغل على الاقمشة اللي عندي والله بنات. بنات لحد الخصر هيك تقوسوه بعدين ارجعوا حتى هاي منطقة الكرش تختفي. اكو دشاديش يفصلوها هيك عدله عدله، هيك تتفصل عدله، هاي تطلع الخصر وتطلع الجوانب، وياهو اللي يشوفه ها يقول ها شلون خياطة مخيطه هذا الثوب. والله واحتمال مرات هم يسبون الخياطة، انا شو اسوي؟ ما اجيب مسبة روحي، شو اسوي؟ من قاعة خيطه كلوش. حتى هاي منطقة الخصر وهذا رياض. ها يقول عندك بالتاسع من يصير اسبوع يعني لازم تتحركين وتركضين، صح هالشي؟ اي. اي عرفت اسمه رياض. اني هذا شو يسمونه؟ ضياء. اني هذا هسه اللي يمي اسمه ضياء، هو من حيدر اخذته والله، اخذ فولتاج القديم بوقته العام، يمكن صار 5 مرات يخرب. اقول له حيدر ترى بضمان. تعرفه مو حيدر؟ تعرف حيدر؟ استاذ حيدر اخو محمد المندلاوي. كبسوا كبسوا الله عليكم. يلا بنات الما ضيفتني خلي تضيفني، سووا لي القلب احمر، واشتركوا بقناتي اللي على اليوتيوب والرابط بالبايو. يلا ايه ها زين. كل ما يخرب حيدر. ها الفولتاج عطيت اياه مو خوش فولتاج. يقول هم ليش؟ عطل عمي دزيه ودزه. ها زين خوش ولد، الله يوفقهم وياك ان شاء الله. اي والله ذاك اليوم هم احترق الريليات مالته من وراء الكهرباء اللي جتنا. والله حاطه جهاز حماية همينه على الكهرباء الوطنية اول ما تجي الفولتاج، شو عباله كل شيء ما يسوي. فصلنا الرداء. يلا خلينا نبرع على الماكينة. ابو شقيت مالتكم 15 والله، كان ابو 10 وبدلته، بدل لي اياه العام حيدر. زين هسه شنو نحط له هذا من الكيبورد بنات؟ يلا هذا لا هذا ولك هذا أحسن. ثواني خلي اطفي الغسالة. كم سبلت مشغلين عليها؟ والله احنا عندنا سبلتين بالبيت والله، بس شو اسمه يعني مرات اشغلهم سوا بالصيف يعني. مرات نشغلهم سوا، بس قال مو زين يعني يشغلون سوا. إذا نشغل سبلت واحد أشغل مبردة وياه أو مبردتين. بس أحط اللاصق وأرجع لكم. يلا. عاشوا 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 عاشوا. شنو؟ خلينا نفصل الصدر مالته. يلا حتى نخلينا هذا. هلا هلا هافال، هلا قلبي، هلا عيني، شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ الله يسلمك يا قلبي. قولي حبي، قولي عيني. خليني اشوف الاسئله. ماكو زين. عاشت ايديكم على التكبيسات الحلوه حبايب قلبي. اللي ما ضايفني يلا خليه يضيفني بنات. رابط قناتي على ال bio، واللي ما تندل ال bio تروح تكتب يوميات ام علي المندلاويه. يلا حبايب قلبي لا تقصرون. يلا بنات فديتشن. هاي همين نخلي لها شو اسمه دندوشه. يلا خلينا نجي نخيط. نبدل الخيوط. أظن هذا زين، هذا زين بيهم. كراسك رحتي بيهم العمر الأبيض، كان عندك لانطتيه؟ يعني أنا عندي أمي تريد تروح للعمرة. يو اليوم البارحة أنا بال2005 رحت. خلي تخيط قلبي، خيطولها. أكو أصلا حاضر مال العمرة يعني، يم هذا اللي يبيع شالات وربطات وهالسوالف، يم هذول الشالات اكو حاضرة كل سنة موديل شكل يطلع عيني. ماكو ما تواجدين القد. ايه سوت ها بدي اخيط لامي واحد بس هي ضعيفة وما اعرف ايش الموديل اللي يناسبها. شو تخيطين يا قلبي؟ شو تريدين تخيطين لامك؟ شنو اللي تردين تخيطينه لامك قلبي؟ بس من تجي تبقي عندها لو تنطيها كيفها، خلي تلبسها بالصلاة، هي متبركة يعني تتبرك بيها. طبعا اللي يقولون اللي ما يصير عنده طفل، يعني يقولون ما يصير عنده طفل، هذا والله شلون يسبح بميهن ما ادري شلون، يعني على اساس لين هاي بيت الله رايحة ومتبركين وهذا للتبرك يعني. يتبركون بيها. كل شي ما اسمع. اقول حبيبتي تريد تبقيهن تصلي بيهن، تبقيهن ذكريات. كيف هي؟ ليش تعطي؟ ليش تعطي لحد يعني؟ ما يخاف، خلي اذا تريد تتصدق بيهن تعطيهن لحد، خلي تعطيهن. بس يعني هي الها مالتها وهي رايحة بيها البيت الله. ايه صح التبركي. والله اكو شو اسمه، اكو يعني ما يخلفون، اكو ما يخلفون شو اسمه، ياخذوه يخضونه بالماي ويسبحون بيه بالماي مالته، يعني يقولون هذا نتبرك بيه كيف يعني رايح البيت الله وهذا على مود تنفتح الشبسه مالتهم. بدي اخيط له فستان، ها يعني ثوب مال بيت قصدك؟ ما علي جاي تخيطين؟ والله خيطنا دشداشه، اشوفك اياها يا الله. بما انه انت ماكو ما كنت يمنا. خيطي لها هيجي لامك حبيبتي، شنو الموديل اللي عجبك خيطي لها عدل، تردين تسوي لها مول زغمتين، شي عجبك تقدرين تخيطين. خوش خياط نظيف. وينها هافال؟ هافال وينها؟ وينك؟ شوفي حتى اروح اقعد اخيط. يلا وينك حبيبتي؟ كل زين. يلا اخذت ال screen ويا شو اسمه مالتكم ويا تعليقاتكم. يلا اللي يحب يظهر عنده التعليق يكتب لي تعليق حلو، تقليق. يلا كتبوا تعليق حلو حتى اطلعه وياه. تسلمين نونة، طلعت تعليق شوي الاخ ان شاء الله انشر على اليوميات. يلا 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 اظهروا تعليقاتكم. كل زين. يلا عاشت لي الايادي. تسلمين تسلمين يا اختي، الله يسلمك امه، الله يسلم لي اياكم حبايب قلبي. عاشت ايدك تسلمين والله كلش حلو، عاشت ايدك، فديت الذوق. يعني زين ماشية صح. مثل ما يقول ماشية صح. يلا خلينا نكف الصدر. وين هاي مخروم من قدام؟ هي طبعا زين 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 زين. خلينا نكف الصدر بنات. انا قصيته 7 شوفوا، بس عبالك صغيرة، السبعة مالت والله عبالك صغيرة، فشوية أكبرها. تطلع لي بالتعليقات ويكبر الصدر. انت صح فدوة قلبك، تسلمين غالية غالية والله. والله كلش حلو، عاشت ايدك، الله يسلمك حبيبتي. طبعا تدري مالت من غصون؟ مال شيخة البنات. هسه تطلع لي تقول لي كبر الدلعه مالتها، ما تحبها ضيقه يعني، تحب الصدر ضيق. بسم الله. غصون صدق تعرفين تخيطين؟ خالة فدوة يسوي جلابيات بنوتات صغار من تخف فرغين وصورين فصال، بلكي اجرب حظي بالفصال الصغار. تسلمين تسلمين. see you see you، ايدكم بالجنة. see you، تسلموني. كم حق التوسع في الفصال؟ حسب، اكو هيك ركبتهم هيك تصير وعلي هالكبر. بكيفك. اكو لا، اكو يحبونه اصلا ضيق يعني الصدر، ما يحبونه هواي مدلع. بس انا شوية دشاديشي ما اسويها كلش دلعه، وهاي بالاخص الدشاديش، اكو دشاديش دائما نسويها مال خطار او نطلع بيها مثلا، نحافظ عليها يعني ردان طويل نقول، دلعه صغيرة، لان احنا حجاب وهذا حتى لا يطلع لا يكشف جسمنا. اكو لا، مال البيت يختلف. روحي الله ياش قلبي، وانتي بألف خير يا ربي. بعد ما قصينا راح نجي نكف. انا تعلمت منك الخياطة، هسه فديت الخياطة يخبط. يوم فديت بنيتي، يوم فديت بنيتي، فديت بنيتي، فديت بنيتي. اي بس شوية لاصق رتبيه، يعني تخلين لاصق مثلا، من تخلين لاصق يترتب الصدر. اكو والله يردون من عندي انا مرات اخيط بدون لاصق، يعني بعد اني ما اخيط، بس شنو بس باللاصق يصير مرتب، يعني من تخلون لاصق للثوب، راسق لاصق. حتى لساني قام يسحب شيش فيش. المهم علاوي اخذ سيوفي ونوم لي اياه. حبي عادي اتعلم الماكينة الصناعي، عادي عادي، شكو بيها عادي، بس شوية دير بالك على اصابعك، لا الابره تاخذ اصابعك. تعلمي عليها اول شيء، لازم قماش عادي وظلي مرتين، 10 20 مرة، يعني روحي وتعالي خيطي بيها حتى تصير عادي. والله البارحة شمار الجهاز بالقاع وصار لي فطر. شنو فطر؟ قهرت عليه. 10 و10 إذا جيت بسرعة تفيدني. اي تفيدك كلش. مساء الخيرات والعافية، هلا معصومة سيف. اي تفيدك، شلون ما تفيدك؟ تحكم بسرعة تخبط. يمكن هو الجهاز ينباع ب 15,000 إذا الله ما يكذبني. يتشكل ويا هذا، تشغلين الماكينة عليه، تشكلين الراس مالت الماكينة بيه، ويبطئ لك الخياط السرعة، يعني يبطئ لك السرعة. عمري أنا راح أجيب باكر واحد نقل بيه الحسابات. يلا بسم الله. وين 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 ايات ما نجيبه. السلام عليكم، وين مكانك؟ لان خياطك ابداع. فدوه فدوه فدوه، هذا ذوقك يا قلبي. خانقين يا عمري، خانقين يا قلبي. بنات شنو رايكم اذا اخيطوا مثلا تطلبون عندي الفصالات نقول والقياسات وادزها مثلا خدمة توصيل، يفيدكم هيك شيء؟ يفيدكم بنات؟ تحبون هذا الشيء مثلا؟ وأنا أطبقها يعني لكم؟ حرامات منكم حبايبي، أروح منكم أترخص منكم حبايبي، أروح. روحي قلبي غالية وما ترخصين لي قلبي، أني أشتري، أني أشتري منك. شنو فديت فديت فديت. شنو نوعية ماكينتك؟ جاكيت قلبي. أني مالتي من هذني الزينات خطية. اي والله خوش، يلا فدوة. يلا خوش خوش، يلا راح اسوي لكم، بس خليني اشوف خدمة توصيل وهالسوالف حتى اتعامل وياهم يعني. وأنا هنا دزولي الفصالات. وأنا أجيب الأقمشة وأعرض لكم إياها وأنتم حزوا. خوش بنات، وأخيط لكم الموديل اللي تردونه. شلوني؟ أنت شلون بديتي تخيطين؟ أحسن من البراذر. والله أني بديت والله شو وقت كان؟ بال2004 يمكن، الله لا يكذبني. اي والله بال2004 بديت اخيط لامي واخيط للبنات، خواتي شجعوني هم الله يعطيهم العافية. وياكم الله يعطيهم الف عافية وياكم ان شاء الله، هم اللي شجعوني. عندي براذر للبيع، الصقر الاسود. بنات اللي تحب تتواصل وياهم. وعندها ويا الشراشي. اي والله عندي عندها حاط هالمرة اليوم. شوف شو عندها حاط. وين مكانك؟ خانقين قلبي، خانقين يا عمري. اوف لو اسوي هاي رأسا، اسوي هذا. شو تقولون بنات؟ رأسا اسوي هذا مو احسن ولا شو؟ بس اسوي هذا مو احسن؟ واخلي هاي الوردة النوم هاي. شو تقولون؟ والله عبالك الوردة احلى تقعد. اهلا وسهلا، هلا بيك قلبي. اي احلى، اي احلى. خوش. لا هلا وهلا عيني، هلوات قلبي. خلي هذا هيجي، لو اوخر هذا واخلي بس هذا. شو تقولون؟ احلى. لا بس شرشوبة. ها اي حلوة. هسه هي الحلوة ويا الوردة، بدون وردة. علي جاوبيني وينها حتى اروح. ها قلبي، لا الوردة ما حلوة. يلا هذا هو. هسه خلي اثبت هاي وارجع لكم. اسويها بس اصلا حلو هيك يعني بدون قلبي. يعني بس هيجي حلو. ما ادري شو خليت له هاي الاضافة بدون شي. ها يلا ما نخلي شي، نخلي بس هذا. انتو شو تقولون اسوي؟ والله اي والله بدون شي. خوش ناسكه. يلا هذا هو، هذا ما نخليه، يعني هذا هيك ما نخلي هذا، لا تخلين شي. قالت اريد بيع ماكينة، ايش قد سعرها؟ قالت اريد ابيع ماكينة. ها وينها نوره؟ نوره وينك؟ نور وينك؟ مو قلتي اريد ابيع ماكينة قلبي؟ ترتيب ترتيب شنو ترتيب؟ اي خالة بدون احلى نزاكة اكثر. ها ام علي تعاي كربلة واجيك جيبك البيتي واسوي لك احسن عزيمة فدوة لقلبك، واشوفك غرفة غزل، ربي يفرح قلبك بيها عمري. ها حبايبي هاي واخرها هيك احسن. يلا راح اوخرها بدون، اسويها بدون. يلا ولو دللوا. هلا خياطة ريمة، هلا قلبي، تسلمين تسلمين ام غمازة فدوة لقلبكم. طبعا دائما تجيني عزايم من ورا البنات، يعني متابعاتي فدوة لقلبهم. اني اشكركم يعني والله العظيم حقا، يعني اشكركم شكر جزيل. لا تخلين شيء بدون، يعني اريد اتعلم خياطة واريد ماكينة للبيع. ليش ما تجين يمي؟ اتبناك زوزو، ليش ما تجين يمي قلبي؟ خلي شيء. ايه هذا هو. هلا وحبي، هلا قلبي، دراجية وافتخر، على عيني وراسي. هلا بيك، وين مكانك خانقين قلبي؟ ليش ما تجين اتبناك؟ مو احسن؟ فدوى لقلبك عمري، ربي يوفقك ويسعدك ان شاء الله ويفرحك بغزوله. فديتكم فديتكم. يا هلا بنت البصرة، بعد بنت البصرة. ايابه شلون النبق يمكم؟ ها سمعت يقولون البصرة خوش نبق بيه. الله يحفظك، والله اتمنى اجي يمك واتعلم فدوى لقلبكم، والله تنوروني. يلا اني اروح، يلا روحي روحي قلبي، روحي عمري روحي. انا لحنيت ودوني الخوال، انا على ابو كلاب الخواله. سامعين هاي الاغنية؟ كل ما اقول وانا الحنيت ودوني الخوالي، على ابوك لا ابو خوالك. هذا الفيديو. أنا من البصرة، أنت من وين؟ فدوى لقلبك، أنا خانقين بديالة. عاشت إيدك وإيدك يا عمري. وإيدك يا عمري. الردانات حتى أصور لكم هذا همين. اي والله يقول أنا الحنيت ودوى، كل ما أغني أقول أنا على بكرة أبو خواله. ممكن اسم مكي، اسم شو شو شو، ممكن استفسار بسيط تأمرين. اي والله الفراشة أني وياكم، اشتغلوا فراشة وتعلموا عليها. وايات قلبي ياطش بسيط. اي عندي ذاك اللي معلقته حلو، اوديك تشوفينه. يلا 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 خليني نوديها، خليني نوديها. هاي ام الخياطة بسيط، ذوقها حلو. يلا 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 يلا. ها شنو رايك بهذا؟ اي والله هواي نبق فدوه خاله فدوه، بس قياس الكتف ونازل ايش قد قياسه حسب. اي اشوفه يلا حسب جسم قلبي. فدوه لقلبك يا هلك حيله. جاكيت قلبي، حيا الله للكرم، فدوه لقلبكم انتو للكرم والخير ما شاء الله، فدوه لقلبكم، ربي يحرسكم ويحفظكم. خياطة اللمسات. ها عيني باردة، تسلمين. مرتب، ادخلي على حسابي شوفي خياطي وانطيني ريش ان شاء الله. قلبي اني خياطي خياطة وما حد يعرفني بالمنطقة. اخ ما قلت تسوي قطعة انتي كنتي لو لا؟ شو تنصحيني اخيط وابيع المحلات بالسوق؟ شو تقولين بلا؟ والله باعي، روحي اتفقي ويا المحلات. ها اذا قالوا لك ايه روحي اتفقي ويا بزاز وتجيبي منه بالجملة وخيطي، حتى ويا شو اسمه اتفقي، قولي وياي ويا ابو الكيبورات. بس بعدني مبتدئة صدق، ما يخالف، شوية شوية. اني همينة كنت مبتدئة. شلون تطبقين الكتف والردن؟ شلون تطبقين الكتف والردن؟ يعني هذا الكتف ويا الظهر، هذا يتطبق هيجي تصير قطعة واحدة. انه بجيب الردن نهايته منا وافتر داير حبل، تصير هيك. شوفوها ما بيها اي هذا يعني زيادة. شوية شو تسوون من تحفرون البدن؟ شوية حفروا منا هيك زايد وروحوا، شوية حفروا زايد. شلون اطور نفسي؟ تابعي فيديوهات ايش قد ما تقدرين، وخيطي انواع الموديلات، يعني لا تتقيدين بموديل واحد. شوفوا الخياط ماله. عاشت ايدك، تسلموا لي. طوروا نفسكم بنات، بكان ما انتم هيك تتفرجون على النت وما مستفادين، روحوا على اليوتيوب تعلموا، والله العظيم تعلموا كل شيء، كل شيء شو تريدون موجود على اليوتيوب. يلا شو تريدون على اليوتيوب موجود، شو تريدون، شنو يعجبكم، شنو تريدون، شنو اللي يعجبكم. يا الله شلون ارتب الخياط قلبي، يعني مثل شلون؟ خلي اشوف هسه راح شلون خاله امي زينب ال حيدر فدوى لقلبك، سلم عليك يما، ربي يسلم لي اياها، بوسي لي اياها الله عليك. وعليكم السلام، عاشت ايدك، الله يسلمكم. لا انا اعرف الخيط وخياطي فشي صراحه، بس اريد اعرف شلون اطش واعرف اسوي قطعه يما، والله العظيم هذا الشغل مو عيب، لا تستحون. خلي اشوف هسه هذا راح تخيطينه شلون بعيني. هسه شلون ارتب خياطي، شلون رد حطي. عاشت ايدك حلو، تسلمين. خلونا لاصق بنات، شوفي يلا شوف يلا عرفت الخياط شوف ما اعرف ايش كاتبه، معلمه وقاعده اتهجى والله من وراكم. كلش حلو خياطك، تسلموني بنات. ان شاء الله بس اشوف هاي خدمه التوصيل، اشوف شلون اتعامل وياها. راح اجيب اقمشه واسوي لكم عرض، وانتم تدزوا لي القياسات وانا اخيط لكم اياه وتدللون علي. فدوه راح النت ما سمعت جواب، شو نصحتيني؟ ايش قلتي؟ على شنو؟ على شنو كان فدوه؟ يا غريبه ما تعلميني اخيط. يمكن قصد البنيه تريد تشوف غرفة الخياط. غرفة الخياط ليش؟ والله لا غرفة ولا بيت، بالمطبخ قاعدة. الله وكيلش بالمطبخ قاعدة، والملكانة تروح للغرفة هسه فد شوية لاخ، فد شوية لاخ الملكانة تروح للغرفة، قولوا ايه، وألملم فوق الماكينة وأصفط الأقمشة الزايدة والقصاقيص ينشمرن. حبيبتي لا غرفة ولا أبد. أنا أصلا يعني أنا مطبخي كبير، و دائما أنا يعني أحب أقعد بمكان بالأخص الماكينة. شوفينا غرفة مال الخياط، مو غرفة يمه، مو غرفة مطبخ. أنا قاعدة بالمطبخ حاليا، حاطة ماكينتي وقاعدة بالمطبخ، ما عندي غرفة مال الخياط والله، لأنه أنا وحدي بالبيت، جهالي بالكليات، فأقول له خاف يندق الباب وما أسمع. فأنا هسه حاليا جاية المطبخ ما شاء الله كلش كبير، تقريبا 5 في 7. والله لو شايفة بقية خيط كلش حلو، بعدني ما ناشرة. شيرين حبيبتي شيرين. انشروا واشتغلوا والله عبالي عندها. ما شاء الله تبارك الرحمن، فدوى لقلبكم. يا طويل انشري، خلي اشوف يا مكينة خيطين. الله يحفظكم ويحفظكم حبايب قلبي. الله يحفظكم ويرزقكم ويعطيكم كل شيء حلو تتمنونه، كل شيء حلو تتمنوه به خير لكم. ها بالمناسبة صح تتمنون مرات وشلون أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد. إن شاء الله شنو خير لكم وإلنا الله يقدمه يا ربي. دائما اطلبوا لي خيركم. ها ارتب الخياط بالكوي، هي رتبيه بالكوي، خلي له لاصق. خياطة وأكثر شي خيط نزلات. أنا عندي ملحق صغير مرتب مخلي بيه ماكينتي، أحسه مملكتي. ها كل زين. لا أني عفوا شنو بنات، أنا كنت حاطته جوا درج، بس صح الدرج، بس من جهالي راحوا للكلية. أنا وسيوفي بالبيت، دوراتي يدقون بابنا والله العظيم ما أسمع. فهسه جبت للمطبخ خشمي يحكني، يعني شنو بنات؟ بنات خشمي يحكني يعني شنو؟ شو والله تعرفون؟ إذا تقولون تاكلين لحم تراني قبل شوية ضربت الباكة. راح تاكلين لحم أو سمك؟ لك هلا هلا بالسمك، وينهم؟ باكر موعدينا بالسمك، اشتميت راح السمك. وين هو الجماعة؟ وين هو الجماعة اللي قالوا باكر نسوي سمك؟ خالة جاوبني، ها عمري ها قلبي دراجية وافتخر. شنو شرتي؟ شنو ردتي عمري؟ شنو ردتي بنيتي؟ طبعا باكر بعد اليوم ما لحقت، باكر إذا الله خلاني إن شاء الله أفصل الصاية وياكم. جاب قماش مال صاية، لا يما لا ما تقدر تصعد. قلبك عيونك الحلوة والله تاكلي السمك. لك هلا لك هلا لك هلا، أموت على السمك، أموت على السمك. أنتوا أهل البصرة تحبون المصموطة مو بالسمك تسوونه لو مزقوف، شو تحبون منه والله؟ شو تحبون؟ يا الله يا الله حبايب قلبي بنات، ما ضايفتني خلي تضيفني. يلا بنات سووا القلب احمر. ها وروحوا على ال bio، رابط قناتي اللي على اليوتيوب بال bio. روحوا بنات اشتركوا بقناتي اللي على اليوتيوب، يعني مثل ما تعرفون انا مو بس خياطه، انا قناتي يوميات تستفادون من عند بنات حبايب قلبي. روحوا عندي وصفات، عندي خلطات، عندي خبطات، عندي وصفات لتطويل الشعر بنات، عندي وصفات حتى توخر الشيب، هاي مالت الحنه والتونرات اللي مسويتها. ام علاوي اني اختصاص شوي سمك. لك هلا انت مثل ابو حيدر، احنا اذا ابو حيدر مو بالبيت ما نشوي سمك. ابو حيدر ابو حيدر ما شاء الله، انا احب اكل وصول. حيدر مو يسوي هيك مقسبه، ها ويخلي لها نارنج مزقوف. ها زين زين، قالوا ما ادري اهل البصره يحبون اول شيء خلي قطعه بالباب، انه الناس تعرفك خياطه. اي اقول المنطقه قالوا انا خياطه وما حد يعرفني، بس اريد اي مو قلت لك انا جاوبتك، قلت لك خلي قطعه بالبيت يا يمه، خلي قطعه بالباب، خلي قطعه بالباب، شوفي العالم شلون راح تجيك. وشويه شويه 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 تخيطين نفرين او ثلاثه هم يطشوك والله. واكتب دعاء الرزق دائما. والله صرت قرعه وقع شعري، يا والله العظيم. روحي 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 على قناتي، الله وكيلك عندي خبطات تجنن. وين عندي خبطات تجنن، حتى والله انا عندي العده كامله بالحديقه، من اشتري الجيران يدعون علي لان اهل كركوك مو هالقد بالشوي صدق. يروحوا لك فدوة كون اللي يحكي عليك. والله شارعنا فيه 5 خياطات وهواية، يعني ما يخلوني اخلي لافتة بالباب. اوه اوه شلون، لا حول ولا قوة الا بالله. بس اريد اعرف ليش كنا من تصير زينة العيال يحاربوها، وكنا اذا مو زينة ها العيال يموتون عليها ويردوها الرضا ترضى. والله على واقع واحد يقول لهم ليش. سلام حبيبتي، ربنا يخليكي، تسلمولي تسلمولي. اشرحي جاي شو تسوين، صوري عدل على الخياط. شلون اخلي؟ والله انا ما دا الزق الردن على البدن. يلا شوف شوف شوف. يعني إذا أبيع بالسوق، يعني إذا أبيع بالسوق بسكوت أريد شكو بي؟ روحي على محلات أنت معاميلك تعرفيهم، قولي أنا عندي ظروف كذا وهذا، أسوي لكم ملابس ولو زحمة عليك. قولوا يمه لا لا مو زحمة، بس الكاميرا تفتر، يعني ما أعرف، يراد لي stand طويل حتى أخليه يعني ورا ظهري شلون نقول، وأصور لكم. فدوة ولو زحمة عليك. لا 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 رحمة إن شاء الله رحمة. إحنا ردينا يا الربع 100,000. والله يا خالة حسبي الله ونعم الوكيل بهم ولا يوفقهم الله. والله أنا محتاجة، أريد أساعد زوجي وما يقبلون، حسبي الله ونعم الوكيل. مرة بهالظروف والله أحس بيكم يا يمه، شنو بيدي والله. إي والله صحيح كلامك ذهب، فدوة لقلبكم. إذا زوجك قابل شعليش بيهم ما يفيد، شياطين. وين مكانكم؟ ديالة خانقين قلبي. بنات والله نصيحة دكتور سامي التميمي بالكاظمية، والله وحدة قرعت بس راجعته صار شعره يخبل. كل الشوي مال برا مو ايه. لا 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 اذا مو بيدك مات هذا. شوفوا انا لحنيت ودوني لخوالي. حتى واخر من يميدي لما الماكينة تتحرك اخاف الكاميرا تفتر، من تفتر تصير الكوارث. عاجبني هذا المحبس، هذا مالت علاوي، اخذته لبسته يمه فديته، ريحة علي بي والله. بي ريحة علوش مال عليوي هذا. الله يساعدكم ويفك إن شاء الله همكم ويفك كربتكم بجاه محمد النبي. أنا محرز بي خدمة توصيل محافظة. وين ولدك؟ أنت عايشة وحدك؟ لا لا، ابني الكبير وبنتي الكبيرة، عندي ولد 2 وبنية. ابني ثاني كلية وبنتي أول كلية، يعني أول سنة إلها بالكلية، وهي تداوم مو يمي، يعني هم سوا يداومون نفس الكلية، يعني زين الحظ الحلو. أنا أخاف على بنتي، يعني الحمد لله ويا ابني طلع، بس هي هسه بالقسم، هم بلا قسم، فأنا سيوفي بالبيت وأبو علي يعني زوجي، فزوجي بالشغل والباب إذا يندق ما أسمع مرات. يا ريت لو تدخلي تعلميني والله أكون من حوالي بوخ. بس لو ملابس من عيني. ما كنت هنا خلي يجي سجاد حتى يدق يلطم من وراها. والله هسه ترجع لنا، هسه ترجع لنا، تسمع صوتها ترجع لنا. بنات حبايب قلبي لا تنسون تضيفوني وتشتركون قناتي اللي على اليوتيوب، ورابط القناة بالبايو. لقيتكم حبايب قلبي. ما هم زين طفرت منه. يلا هاي راح اخلصها خالة، بدي اشتري خالة، بدي اشتري ماكينة، هم احتاج اشتري over. والله هسه يعني حاليا تمشي الشغل، هسه مو ياتني اني بلا over، مو كل خياطة عندها over، قلة من الخياطات ما عندهن over والله، قلة. واني اخيط العالم همين بس ما عندي over. over مو مشكلة يعني، مو كلش مشكلة، بس اذا عندك over تصير زين يعني، زينة. يعني هو شنو فايدة ال over؟ هيك ما يخلي الخياط يتسلت يعني. شوفي بكان ما هيجي انت تسوينه over، فلينه يعني القماش بعد ما ياكل، شلون ما يمشي بيه، ما يمشي الخياط، ما يطلع من جوا الخياط. تفيد للكفة القليلة، تسوينه over وطبقة بعد وحدة تطبقين، ما تظلين تفرفرين بيه، بالاخص اذا القماش كلوش. حياة. يرتب الدشداشة، اي ما تسلت الخيوط، اي بس هي مو كلش مشكلة يعني. يعني وحدة اذا ما عندها مثلا ما عندها over فد مشكلة يعني، لا هو مو مشكلة، بس اذا عندك بعد احسن. يعني الخياط ما يوقف عليه، لا لا ما يوقف عليه، لا يابا، لا يابا على شنو يوقف؟ هي ثاني خياطة ودا اخيط ويا ماشي اموري يعني. تمام. مراحب، اني خياطة اريد اخيط العالم واريد العالم تعرفني. شلون عمي دقي قطعة بالباب وفكياها بعد. هذا الصورة شخالة من الصورة. ها أنا عندي over بس هالأيام قامت تقطع الخيط، اخذيها خليها للمصلح يشوفها، ما عندي أنا over، ما أقدر يعني أعطيك رأيي والله. يلا خلينا بس للمكانة وأرجع لكم. شوفيها كل مرة والله بالبث يجينا خياط محمد الرئيس، خطية اللي يقول عنده استفسار شيء يعطيكم الحل، بس اليوم ماكو. هسه بغداد يدورون over. اي مو فد مشكلة، اشتري لهم over اذا يردون، اشتري لهم. يلا خليني اروح البس المكانة وارجع. يا الله، اللي ما شافوا الثوب خلي هذا يشوفون الثوب الاول. حبي اني مبتدئة واريد اتعلم على خياط، روحي تابعي فيديوهات مال خياط. شوفوا بنات، شفتوا هذا لو ما شفتوه حتى اشيله. يلا ايه كل شيء موديل. شوفوا ايش قد امرج حتى معلي تعلمش. ايه احنا نمشي على اعمار. خرب ليست. اوقفوا خلي البس هذا. يلا نشوف طريقة الافصال. يلا فصلي، ماكو غير اعلق القطعة والله العظيم القطعة تعلقيها بالباب. وين نعرف العمر عليه؟ يقعد راح. اي خوش فرفتر مثل خالد بن وليد. شلون افتر داير شو اسمه هذا. يلا بسم الله. الله ادخلي شوفي خياطي ان شاء الله. اللهم صل على محمد. تسلمين جنة النازك، عاشت ايدك. هذا هم ذوقكم، انتم هم ساعدتوني. عاشت ايدك يجنن، الله يسلمك. راح اخذ ال screen ويا تعليقاتكم الحلوة واخليها على اليوميات، زين؟ وروحوا النوب دوروا عليهن. تسلمين جنة النازك، عاشت ايدك، الله يسلمك قلبي. كلش حلو فديتكم حبايبي. خوش راح اخليه هنا، بس خلي اوفر الله يسلمك، الله يسلم لي اياكم. شكرا شكرا حبايب قلبي. يلا خليني اطلع لي فشي، اكل لي فشي، احلي مهلح. يلا تفضلوا وياي يا بنات، تفضلوا وياي. يلا هسه حرد على تعليقاتكم. يلا اللي يحب يسأل هسه راح اتفرغ لكم. يلا اكلتوا هذا؟ يعني الدنيا لو بعدكم. عوافي على قلبكم، الف عافية، ما جوعان. ها زين. الله يعافيك. يلا يلا بنات كبسوا، الله عليكم، على حب النبي كبسوا. يمكن راح اسوي تايت. تايت ايش؟ diet. عاشت ايدك مزاجية نونة آية آيات، عاشت ايدك قلبي، فديت اللي تكبس. يلا كبسوا كبسوا، انا مو وياكم. راح اسوي tight، سوي tight. اي والله ماكو فرق. هاي أواخرها بعدين من ورا الباب. هلا يروح ابو علي يقوم نص الليل يفز. هاي المركانة فتخوف بالليل، اليوم صارت بيا. محمد باقر نورت يمه. اي والله دوم الضحكة ان شاء الله. الصناعي سريعة، جيبي فراشة تعمل بيها. محمد زنقلة نورت أمي. حبايب قلبي ما ضايفتني، يلا خلي يضيفني. وروحوا على ال bio، رابط قناتي بال bio، روحوا اشتركوا بالقناة فديتكم. يلا يلا بسرعة كبسوا، وصلوني لل15 حتى اسد ال live واروح انام، صدق تعبانة. انا قاعدة اكل قوجة وتفاح وعليه ملح. ايش قد مالح هسه وتمطين، شلون؟ مطيين. شنو هذا 100؟ يعني هو هذا سعره زين. شنو هذا قلبي؟ وتين نورتي. يلا عندها سؤال خل تسأل بنات، تفرغت لكم. يلا بنات ما ضيفتني خلي تضيفني. يلا حبايبي سووا لي قلب احمر. واحد مشهور في المكان وآلات الخياطة أنا أشتري منه. حلو. كبسوا بنات يلا بساعة 12400. يلا بنات. يلا بساعة صار 500 بنات. يلا شدوا كبسوا. يلا 15 حتى اروح انام. الله عليكم. حتى بدون احلام مزعجة. هلا نانو. عاشت اناملكم الجميلة. كبسوا كبسوا. 800 صار 900. عافية. يلا بنات كبسوا الله عليكم، ايدكم بالجنة ان شاء الله. ربي يرزقكم الستر والرزق والعافية. اقول لكم البارحة يقولون صاير زلزال، عندكم علم؟ لا، منو حاس بيها؟ يابا شلون برتقال عراقي خلف الكواليس ومكانكم خالي والله. عاشت ايدك خياطة ريما، ريما الحلوة. على قلبك، على قلبك عيون خالة. عافية عافية عافية. 13,300. يلا بنات كبسوا الله عليكم، كبسوا ايدكم بالجنة ان شاء الله. يا رب كل شيء تتمنونه يتحقق ان شاء الله في القريب العاجل. يا رب يرزقكم السبع سعادات ان شاء الله. يا هلا بزهراء، انا قلبي. الله يفتح عليك اوسع ابواب الرزق يا خياطتنا الريمه حلوة، يا خياطتنا ريما. نونة فديت قلبك، عاشت ايدك. سكوتي عقابك. اويلي دول قلبك تدعي لي الله يرزقني. اي والله دعيت لك بالرزق. يا ربي يرزقكم كل شي تحبون ان شاء الله. شنو رقم بسيط بس كلش جميل، فديت قلبكم. جوزمتك مارتينا، يا هلا نورتي قلبي. هو القماش اصلا بدون نفس، يعني هذا لو مالتي كان بدون اي شيء خيطته هيك عدل والله. لو هذا القماش الي غير خيطت كان خيطته هيك. خلاص اني اخيط قراصات مثل ها زين. مش اكثر عمري فدوى لقلبكم. قراصة مال الشعر يعني تبيعينها لو شنو؟ فدوى لعمرك. يلا خلي اشوفك الفصال من قريب بما انه هسه جيتي. عندي قناة يوميات كلش حلوة، وين؟ على اليوتيوب. زين شو اسمه؟ اسمه يوميات ام علي المندلاوية. وين الرابط؟ الرابط بال bio. روح هناك على ال bio تلقون كل شيء. الله يرزقك ان شاء الله. بيش الواحد؟ عاشت ايدي الشاطرة لعد والله. يعني تبيعين المحلات وشنو؟ جن والله عاشت ايدك، الله يسلمك، تسلمين عمري، عاشت ايدك. جملة ابيعهن ها، ما شاء الله زين، عاشت ايدك. من ناشرة تعالي صفحتك. شنو اسمه؟ اسمه يوميات ام علي المندلاوية، والرابط مالته على ال bio. عاشت ايدك، ايدك بالجنة يا يما، ايدك بالجنة. زين تسوين، اشتغلوا عينوا نفسكم. تمام على تدللين، ربي يدللك ان شاء الله ويفتحها بوجهك. تبين تشوفيهن؟ اي والله زين. بس شلون؟ والله اني ما ادري شلون نشري هيك فد وحده هيك نشري على صفحتك ومن هناك تزيليها. 14,400. لكم ايدكم بالجنة. سلوم عاشت ايدك. اي على صفحتك فد كم موديل. أنا صار لي شهر أشهر أخيط، 6 شهور تقولين أخيط. زوجي يدعمني بالخياط، صار لي 3 شهور من تزوجت. عافية، عاشت إيده، عافية، شكرا شكرا. ها سلوم، شلونك؟ شلون عرفتك انت؟ من كلمة ست. ما نايم؟ ادري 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 بيش قلبي، 100 هلا بيش عمري. لا شهرين. ها انتي دايما تفتحين بث؟ اي والله دايما يعني. يعني انا قناتي يوميات، اذا خياط، اذا مثلا خلطة، خبطة، ترتيب، طبخة، سوي عشاء او غدا وموجودة بالبيت افتح بث. عاد شد ايدك سلوم. الحمد لله عمه فديتك. شلون راح بيضاتي جنك سلوم؟ ها؟ الدجاجتك الكرك هسه راح تقمص. الله تردين ابني قاعد صدق، الله ينطيه الف عافيه. بوسي لي بوسي لي الله عليك. هذا سيوفي هم اذا يقول لي بس اعطيني موبايلك بس اكبس لك. يلا بنات، اي وصل 15. يلا حبايب قلبي، عاشت ايدك وش انتي كيكتي، انتي كيكه والله العظيم. تسلموا لي حبايب قلبي. يلا بنات ضيفوني عندكم، سووا لي القلب احمر. ايه زبيش على قولة ابو حيدر. سلم بنات، رابط قناتي على ال bio، روحوا اشتركوا بالقناة حبايب قلبي. حبي معلاوي هاي بيش ماخذت الملكانة، والله هذا من حماية دز لي، هو عنده محل مال ألبسة وهاي خطية دز لي 2، واحدة منهن دزيتها لبنت خالتي بخياطة، قلت استفادي منها، انا شو اسوي بها؟ 2 ابن حماية دز لي والله. عاشت ايدك غصون، ربي يعطيك العافية على هالتشجيع اللي شجعت البنات. تدللين تسلمين غلاي. عاشت ايدك سلوم. يلا حبايب قلبي راح اسد البث، ربي يعطيكم الصحة والعافية. بيش يبيعهن؟ أنا أريد وحدة. لا هو ما يبيع، هو عنده محل مال ملابس، محل مال ملابس عنده يعلق به الملابس، يعني يعرض به الملابس. فقلت له دز لي خطية، دز لي مال كانتين هيك والله، دز لي يعني بالحماية دز لي 2. أنا هم قلت 2 شو أسوي بهن؟ قال هذني زايدات بالمخزن. أنا من شريت واحدة انطيتها لبنت خالتي. بدوام ما يحصل وحدة رخيصة والله. اكو ذاك اليوم أنا شفت على البيت قد ينشرون. لا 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 اكو شو اسمه، اكو هو هاي بلاستيك، بس هاي باب الأول مو مال هسه عبالك. راح انشر بصفحتي. اي عافية، اي عافية، نشري قسمتك على 50 اذا تردين. والله ذاك اليوم أنا شفت على 15 وعلى 20 اللي يعلقون بيدي شاديش هاي البرة، مو مال خياطات. تشوفيهن إن شاء الله، إن شاء الله أشوفهن هسه فد شوي. لا وينك؟ خليني أروح أتابعك أول شي. دزيلي فد رسالة على الخاص حتى أحفظك عندي. تصبحون على خير وأنتم بألف خير. يلا بنات، يلا حبايب قلبي، تصبحون على ألف خير. أروح أنام هواي تعبانة. يلا بنات حتى ألملم المطبخ وأكمل شغلي وأروح أنام. أني أشكركم حبايب قلبي على هالتعليقات الحلوة والتكبيسات، ما قصرتوا اليوم أبدا، تستاهلون كل شيء حلو ومميز، وإن شاء الله عجبكم خياطي. وأعتذر على الأسئلة اللي ما قدرت أجاوب، التعليقات اللي راحت ما قدرت أجاوب، أنا كنت أخيط. اشوفكم بخير وصحة وسلامة ان شاء الله. يلا حبايب قلبي، ما ضيفتني خلي يضيفني، ورابط قناتي على ال bio، روحوا اشتركوا بالقناة. اريد اتعلم خياط واريد ماكينة للبيع، شو اسمه، ماكينة من البيجات قلبي، نشري على البيجات وراح تلقين. واذا تريدين تتعلمين والله العظيم اكو قنوات تتعلم من الصفر، من الصفر، وانتي تعلمي على ورقة تقصين، على قماش زايد، وشوي شوي تتعلمين، والله شوي شوي تتعلمين. يلا حبايبي بنات، فديتكم فديتكم فديتكم، الى الملتقى باكر بالبيت اكيد، وجمعة ان شاء الله افتح لكم بث. يلا تصبحون على الف الف خير. فعلوا شغلوا الاشعارات مالكم حتى من افتح بث يجيكم الاشعار. هواي اكو بنات يقولون ما دا يجينا اشعارات، والبث راح اسجله وانزله على اليوتيوب على القناة. ليش اقول لكم روحوا اشتركوا بالقناة؟ فالما شاف البث من البداية راح يشوفه ان شاء الله على القناة. يلا فديتكم، bye bye. يلا شاركوا شو اسمه القناة، وشاركوا الصفحة ويا الحبايب والصديقات. اشوفكم بخير وصحة وسلامة، تصبحون على الف خير.